السلام عليكم البنات، صحة فطوركم، شراكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله جيتكم بوحدة الوصفة تاع طاجين تونسي ساهل وخفيف وصحي. مع بعضنا على بركة الله المقادير وطريقة التحضير. لما نبداو في الوصفة نصلوا ونسلموا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. نبداو في المقادير. عندي حبة بصلة متوسطة الحجم، كانت عندي بصلة خضراء كنت قصيتها كاريات. انتي اذا كانت عندك هذيك البصلة الحمراء قشريها وربيها. 2 فصوص تاع ثوم ملحيين، ربع تاع صدر دجاج يكون مقصوص كاريات صغار، 2 ملاعق كبار طماطم مصبرة، ملعقة تاع هريسة اختيارية. بالنسبة للتوابل راس الحانوت، كركم، فلفل عكري، فلفل اسود وملح بطبيعة الحال، وجلبانة. انتيا تقدري في بلاصة الجلبانة ديري حمص ولا ديري لوبيا، تستغناي عليهم. في البرمة تاعي كنت حاطة البصلة والثوم، زدت ضفت عليهم صدر تاع الدجاج والزيت. بالنسبة للزيت استعملت 7 ملاعق كبار، حطيتهم فوق النار يتقلاو على نار تكون متوسطة. بعد ما تقلات معايا البصلة والثوم والصدر تاع الدجاج، نزيد نضيف عليهم الطماطم مصبرة والهريسة، نزيد نضيف عليهم التوابل والجلبانة. كما قلت لكم قبيله الجلبانة اختيارية. نحط المكونات كامل مع بعضهم ونقص عليهم النار ونخليهم يتقلاو في غرضهم. بعد ما خليت لاصوص تاعي تتقلى في عقلها، جبت حبات بطاطا قشرتهم. هاكي عاد البطاطا صغيرة استعملت الكمية هذه. انتيا اذا البطاطا عندك كبيرة ديري 2 حبات يكونوا كبار. قصيتهم هكا على النص باش ليه يطيبوا. ندير لهم الماء وشوية تاع ملح، نحطهم فوق النار يطيبوا. هنايا هاكي البطاطا تغلي فوق النار، صوص نقص عليها النار تتقلى وحاطه الماء يغلي باش نمرق بيه. ما تقلات لاصوص تاعي مليح نزيد نصب عليها الماء يكون يغلي. نكثرلهاش الماء بزاف، نخلي النار تكون متوسطة في البرمة ونخليها طيب. بعد ما طابت البطاطا ولا صوص، كنت حكمت هذيك البطاطا معزتها مليح بالفرشيطة. جبت 2 ملاعق كبار تاع شابلير نحطهم فوق البطاطا. زدت جبت نص ربطة تاع معدنوس، بعد ما كنت نقيتهم وغسلتهم وقصيتهم رقيق زيد نحطهم فوق البطاطا. جبت فرماج مبشور تقدري نتيا تستغناي عليه. نزيد نضيف عليهم فرماج. استعملت الكاري هذه صغيرة تاع الشاف، تقدري تستعملي اي فرماج يكون عندك. زدت جبت 4 حبات بيض. بالنسبة للبطاطا والبيض انت اللي تقدري تتحكمي فيهم حسب الحجم تاع البلاطو تاعك. انا البطاطا والبيض كفوني هذاك هو مع القيس تاع البلاطو تاعي. نحط عليهم مغرف صغيرة تاع خميرة الحلوى.
المغرف الصغيرة هذيك تاع خميرة الحلوى، تخلي الطاجين تاعك يجي خفيف. نزيد نبدا نضيف لاصوص اللي كنا درناها من قبل مع بعضنا. لازم لاصوص تكون باردة تماما باه ما يطيبش هذاك البيض. نبدا نهز في لاصوص بالطريقة هذه ونصب فوق المكونات اللي درناها من قبيله. نهز غير لاصوص ونصفي داك الزيت لانه من بعد راح نستعمله. نخلي شوية من لاصوص هذيك ونبدا نخلط المكونات كامل مع بعضها بالطريقة هذه. لازم نخلط مليح باش يدخلوا المكونات كامل في بعضهم. بعد ما تخلطوا المكونات كامل مليح ودخلوا في بعضهم، البلاطو اللي راح نطيب فيه نهز من هذاك الزيت تاع لاصوص ونوزعه على البلاطو كامل كما موضح في الفيديو. بعد ما دهنت البلاطو مليح بالزيت اللي في لاصوص، دوكا نبدا نوزع الخليط هذا كامل في البلاطو. نوزعه كامل بالطريقة هذه في البلاطو ونعدلو كامل حتى يولي على سطح واحد. بعد ما ريقلت الخليط كامل في البلاطو، نزيد نحط على الوجه من فوق شوية من لاصوص وبيها بالزيت تاعها. نحط على الوجه كامل بالطريقة هذه. ما حطيت لاصوص على الوجه تاع الطاجين بالطريقة هذه، نروح نحطه مباشرة في الفرن اللي يكون مسخن من قبل. نشعل عليه من تحت، بعد ما يحمر نزيد نطفي ونشعل عليه من فوق. هنايا بعد ما طاب ودا هذيك التحميرة ما شاء الله، ننصحكم البنات تجربوه لانه يجي بنين بزاف. ما يقعد راح يولي بنين اكثر، سيرتو كي طيبيه الصباح وتاكليه في الليل، ولا طيبيه اليوم وتاكليه غدوة. المهم وش راح نقولكم، بنة على بنة. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوه وتحكموا بانفسكم. تكتبوا لي في التعليقات بعد ما تجربوه. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم. ما تبخلوش عليا بجام وبتعليق وبارتاج مع اصدقائكم. فيديو قادم ان شاء الله. صحة سحوركم، سلام.